السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من مطبخ أم مروان لطبخ على طريقتي. اليوم جيتكم على بركة الرحمن ندير معكم ونشارككم بسكوي غولي او شوكولا، وعلى حسب التزيين اللي يحب يديروا اون بوش يديروا. بون انا على باز ندير بسكوي غولي او شوكولا بمناسبة حلول السنة الجديدة، ان شاء الله ربي يجعلها مربوحة علينا وعليكم. دوك نبداو على بركة الله. اول حاجة نسحقوا 5 حبات بيض بدرجة حرارة المطبخ. انا خرجتهم البارح ووجدتهم. هالا عندك ما شاء الله 4 5. كأول شي نديروه هو نخلطوا شويه البيض بلا ما ننسى قرصه الملح. سي تري تري امبورطون. هايليك نخلطهم شويه برك، ومن بعد نكمل نزيد 5 مغارف سكر كريستاليزي، ونزيد 5 مغارف تاع الزيت ما يعادل 70 غرام، و5 مغارف سكر ما يعادل 120 غرام. انا نخدم ومن بعد نولي معكم هكذا. فوالا كيما قلت لكم دوك نضيفوا 5 مغارف تاع الفرينه. بسم الله، لازم ننخلوهم. انا بيسك راح نديرها او شوكولا راح ندير 3 مغارف فرينه و2 مغارف كاكاو. فوالا 3. نزيد 2 مغارف باش نكمل كميه تاع 5 مغارف. فوالا ننخلوها ونهبطوها غير بالعقل باش نهويوها. فوالا هكذا. دوك انايا نحكم اون سباتول، بيان سور لازم لي اون سباتول هكذايا، ونبدا ندير هاد العمليه هذه بلا ما ننسى باكي تاع خميره الحلويات. فوالا هكذا. بون انايا وجدت لافاني، نقدروا نستغناو عليه باسكو راح نديرو كو شوكولا. نحكم لا سباتول تاعي ونطلع ونهبط هكذايا حتى ندخل كامل الفرينه تاعي مع الكاكاو داخل الخليط. كي نكمل نخلطها نولي معاكم. فوالا كيما راكم تشوفوا بعد ما كملت الخليط تاعي، طلعت البيض تاعي مع السكر والزيت والكاكاو والفرينه. كيف سنيوه بيان سور بابي كويسون كيما قلت لكم ديجا من قبل. استعملت دهنه تاع الزيت باش ما يلصقليش. خطه ولا 2 نحي لي غاز لي بول دير اللي كاينين فيه راكم تشوفوا. فوالا لا ما ننسى نقول لكم بلي انا الفوغ شعلته على 170 درجه. مده الطهي ما تفوتش 12 دقيقه، يعني على الاكثر. هذا لا كان الفوغ تاعك ماشي ملاح برك، ما يفوتش 12 دقيقه. فوالا انا نديرو في الفوغ ونولي معكم. فوالا دوك نوجدو لا شانتيي لا كريم شانتيي بلوتو. نوجد قسكاس. فوالا هكذا 5. هذه نخليها بيضه باش تبان لي في الوسط تاع الغولي. نفس الكميه
نقص منها فريمون شويه ولا ما نقصش ولا تاع ما بارد. هاكو تشوفوا فيه راهم كلاصي درتهم قبيله. الوغ ندير نخلطهم بالباتور حتى تولي لي اون كريم. فوالا بعد ما لو غولي تاعي برد وطلعت لا شانتي تاعي اون بلون وعطيت له لا فورم تاع الغولي. دوك نحكم الشربات. عندي ليكيفالون تاع كاس سكر مع 2 كيسان ما يغلو واحد 5 دقائق ونطفي عليهم. كي يبردوا نمبيبي لو بسكوي تاعي كيما راكم تشوفوا. شربوا مليح. فوالا كيما راكم تشوفوا اون فا لامبيبي تري بيان. نسيت ما قلت لكمش بلي كي روليتو في البابي كويسون مع الطرشون درتو في الريفريجيراتور باش يبرد ليه ويحكم لي لا فورم. ميم لا شانتيي كي طلعتها درتها تاني اوفري. فوالا هكا. جيسبر راكو تفهموا هاد لي زيتاب. اي فوالا هكذا. دوك نحكم لا شانتيي تاعي نديرها. ندير طبقه لاباس بها. فوالا هكذا. نيطاليها كامل من بعد نوريها لكم. بعد ما ايطاليتها انا شريت هاد الحلوه تاع دراري بنينه. ما حبيتش ندير لي بيبي دو شوكولا. قلت هادي فتتها هكذا. هادي يقولوا لها لا روش فوالا روشي ولا لا روش ولا جو سي با اكزاكتومون. ولادي اللي يشروها بنينه. انا دقتها على كل حال. قدمتها مام في عيد ميلاد بنتي. وشنو ستلها تزيين الالفابي تاع اسمها من الفوق بالعقاش. ولا جات بنينه ما شاء الله. هكذايا نزيدو في البنه تاع الغولي وهنا نبداو نروليو غير بالعقل. فوالا ونعاونو بالبابي كويسون. فوالا هكذا. وين خرجت لي لا كريم نعاود ندخلها. فوالا انا نرولي ومن بعد نوري لكم. فوالا هاو لو غولي تاعنا. هنايا طلعت لا كريم شانتيي وزدت لها دو كاكاو باش جاتني قهويه. دوكا نيطاليها بهاد لا شانتيي. اون بروميي نحي هاد لي دو مورسو اسنا نيطاليو دابور ومن بعد نحيو. فوالا نديرو كميه لاباس بها. فوالا نديروها على شكل شجره. نقول لكم انا لا باز درت ان بسكوي غولي واللي يحب تردها اون بوش تردها. ما لازمش نليسيوها باسكو الشجره ما تجيش ليس. فوالا انا نكمل هكذايا ونعاود نولي معكم. فوالا كيما راكم تشوفوا هكذا لازم نيطاليها بيان ونولي معكم. باش نديرو نحو مورسو منا هكذا ونحطوه من الفوق. هاوليك شوفوا كيفاش جات شابه بلا شانتيي بيضه لداخل
و تو لو تور نديرها هكذا سور لو كوتي كون كوا شجره، ونسقمها بيان سور. نستعمل بابي سوطالا نغوكوفريها كامل هكذا. ونعاود نسقم لو بسكوي تاعي هكذا كيما راكم تشوفوا. طليتو كامل. شوفوا نديرو واحد لو ديكور باش يبين بلي شجره. نرفد اون فورشيت هكذا، فورشيت اللي ناكلو بها، وندير خطوط هكا كون كوا غصن تاع الشجره هكا. وين تخسر لي نسقم ونعاود نسقم. فوالا هكا تو لو تور بيان سور. في الجناب هكذا هكذايا. دوك كمان جست نرفد شويه كاكاو نديرو فوق هذاك الغصن. ما نديرش كاع الغصن ديالي، غير شويه هكذا. انا فوق هكذا ما نقدر ندير والو حتى نديرها تبرد وتشد لي روحها تخي بيان باش نعاودو نكملو ديكور كيف كيف. اي فوالا هاي لا بوش تاعنا كملت. بلوتو لو غاتو رولي او شوكولا كمل. انا زينتو بشوكولا. بون اني 2022 ان شاء الله يدخل علينا بالربح. حنا ما راناش نديرو في لابوش، نقول لكم ونعاود لكم، حنا برك احتفلنا بدخول السنه الجديده. ان شاء الله تدخل علينا بالربح، وان شاء الله تعاودوا لابوش تاعي وتعطوني رايكم فيها. و à la prochaine recette, des commentaires et à plus. خلينيش نهضر.